दुरूद हजरत सैयदा फातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा। ये दुरूद पाक नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि व अस्हाबिहि व बारक वसल्लम ने अपनी प्यारी बेटी सैयदा फातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा को खुद अपनी मुबारक जुबान से सिखाया था। जब भी कोई मुश्किल पेश आ जाए या कोई परेशानी या मुसीबत आ जाए तो इस दुरूद पाक को सिर्फ 21 मरतबा पढ़कर या सुनकर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की बेटी सैयदा फातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा का वास्ता देकर दुआ मांगे। इंशाअल्लाह हर मकसद में कामयाबी मिलेगी, हर परेशानी और बीमारी, हर मुसीबत टल जाएगी। इसकी बरकत से अल्लाह करीम तमाम दुआओं में कबूलियत अता फरमाएगा। ये दुरूद पाक हर किस्म की रूहानी और जिस्मानी बीमारियों से शिफा याबी के लिए भी एक निहायत मुजर्रब वजीफा है। अगर कोई शख्स सख्त मरीज हो और उसकी बीमारी ख़त्म ना हो रही हो तो इस दुरूद पाक को रोज़ाना सुबह और शाम सिर्फ 41 मरतबा पढ़कर या सुनकर पानी पर दम करके पानी को पी लिया जाए तो इसकी बरकत से अल्लाह करीम तमाम रूहानी और जिस्मानी बीमारियों से शिफा याबी अता फरमाएगा। वीडियो को लाइक फरमा दें। जज़ाकल्लाहु खैरा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मन रूहुहु मिहराबुल अरवाह वल मलाइकति वल कौन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मन हुवा इमामुल अंबिया वल मुरसलीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मन हुवा इमामु अहलिल जन्नह। मन हुवा इमामु अहलिल जन्नति इबादिल्लाहिल मुमिनीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मन रूहुहु मिहराबुल अरवाह वल मलाइकति वल कौन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मन हुवा इमामुल अंबिया वल मुरसलीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मन हुवा इमामु अहलिल जन्नति इबादिल्लाहिल मुमिनीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मन रूहुहु मिहराबुल अरवाह वल मलाइकति वल कौन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मन हुवा इमामुल अंबिया वल मुरसलीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मन हुवा इमामु अहलिल जन्नति इबादिल्लाहिल मुमिनीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मन रूहुहु मिहराबुल अरवाह
الأنبياء والمرسلين اللهم صل على من هو إمام أهل الجنة عباد الله المؤمنين اللهم صل على من روحه محراب الأرواح والملائكة والكون اللهم صل على من هو إمام الأنبياء والمرسلين اللهم صل على من هو إمام أهل الجنة عباد الله المؤمنين اللهم صل على من روحه محراب الأرواح والملائكة والكون اللهم صل على من هو إمام الأنبياء والمرسلين اللهم صل على من هو إمام أهل الجنة عباد الله المؤمنين اللهم صل على من روحه محراب الأرواح والملائكة والكون اللهم صل على من هو إمام الأنبياء والمرسلين اللهم صل على من هو إمام أهل الجنة عباد الله المؤمنين اللهم صل على من روحه محراب الأرواح والملائكة والكون اللهم صل على من هو إمام الأنبياء والمرسلين اللهم صل على من هو إمام أهل الجنة عباد الله المؤمنين اللهم صل على من روحه محراب الأرواح والملائكة والكون اللهم صل على من هو إمام الأنبياء والمرسلين اللهم صل على من هو إمام أهل الجنة عباد الله المؤمنين اللهم صل على من روحه محراب الأرواح والملائكة
اللهم صل على من روحه محراب الأرواح، محراب الأرواح والملائكة والكون. اللهم صل على من هو إمام الأنبياء والمرسلين. اللهم صل على من هو إمام أهل الجنة عباد الله المؤمنين. اللهم صل على من روحه محراب الأرواح، محراب الأرواح والملائكة والكون. اللهم صل على من هو إمام الأنبياء والمرسلين. اللهم صل على من هو إمام أهل الجنة عباد الله المؤمنين. اللهم صل على من روحه محراب الأرواح، محراب الأرواح والملائكة والكون. اللهم صل على من هو إمام الأنبياء والمرسلين. اللهم صل على من هو إمام أهل الجنة عباد الله المؤمنين. اللهم صل على من روحه محراب الأرواح، محراب الأرواح والملائكة والكون. اللهم صل على من هو إمام الأنبياء والمرسلين. اللهم صل على من هو إمام أهل الجنة عباد الله المؤمنين. اللهم صل على من روحه محراب الأرواح، محراب الأرواح والملائكة والكون. اللهم صل على من هو إمام الأنبياء والمرسلين. اللهم صل على من هو إمام أهل الجنة عباد الله المؤمنين. اللهم صل على من روحه محراب الأرواح، محراب الأرواح والملائكة والكون. اللهم صل على من هو إمام الأنبياء والمرسلين. اللهم صل
أهل الجنة عباد الله المؤمنين اللهم صل على من روحه محراب الأرواح والملائكة والكون اللهم صل على من هو إمام الأنبياء والمرسلين اللهم صل على من هو إمام أهل الجنة عباد الله المؤمنين اللهم صل على من روحه محراب الأرواح والملائكة والكون اللهم صل على من هو إمام الأنبياء والمرسلين اللهم صل على من هو إمام أهل الجنة عباد الله المؤمنين اللهم صل على من روحه محراب الأرواح والملائكة والكون اللهم صل على من هو إمام الأنبياء والمرسلين اللهم صل على من هو إمام أهل الجنة عباد الله المؤمنين اللهم صل على من روحه محراب الأرواح والملائكة والكون اللهم صل على من هو إمام الأنبياء والمرسلين اللهم صل على من هو إمام أهل الجنة عباد الله المؤمنين اللهم صل على من روحه محراب الأرواح والملائكة والكون اللهم صل على من هو إمام الأنبياء والمرسلين اللهم صل على من هو إمام أهل الجنة عباد الله المؤمنين اللهم صل على من روحه محراب الأرواح والملائكة والكون اللهم صل على من هو إمام الأنبياء
صل على من هو إمام أهل الجنة عباد الله المؤمنين اللهم صل على من روحه محراب الأرواح والملائكة والكون اللهم صل على من هو إمام الأنبياء والمرسلين اللهم صل على من هو إمام أهل الجنة عباد الله المؤمنين اللهم صل على من روحه محراب الأرواح والملائكة والكون اللهم صل على من هو إمام الأنبياء والمرسلين اللهم صل على من هو إمام أهل الجنة عباد الله المؤمنين اللهم صل على من روحه محراب الأرواح والملائكة والكون اللهم صل على من هو إمام الأنبياء والمرسلين اللهم صل على من هو إمام أهل الجنة عباد الله المؤمنين اللهم صل على من روحه محراب الأرواح والملائكة والكون اللهم صل على من هو إمام الأنبياء والمرسلين اللهم صل على من هو إمام أهل الجنة عباد الله المؤمنين اللهم صل على من روحه محراب الأرواح والملائكة والكون اللهم صل على من هو إمام الأنبياء والمرسلين اللهم صل على من هو إمام أهل الجنة عباد الله المؤمنين اللهم صل على من روحه محراب الأرواح والملائكة والكون اللهم صل على من هو إمام
الأنبياء والمرسلين اللهم صل على من هو إمام أهل الجنة عباد الله المؤمنين اللهم صل على من روحه محراب الأرواح والملائكة والكون اللهم صل على من هو إمام الأنبياء والمرسلين اللهم صل على من هو إمام أهل الجنة عباد الله المؤمنين اللهم صل على من روحه محراب الأرواح والملائكة والكون اللهم صل على من هو إمام الأنبياء والمرسلين اللهم صل على من هو إمام أهل الجنة عباد الله المؤمنين اللهم صل على من روحه محراب الأرواح والملائكة والكون اللهم صل على من هو إمام الأنبياء والمرسلين اللهم صل على من هو إمام أهل الجنة عباد الله المؤمنين اللهم صل على من روحه محراب الأرواح والملائكة والكون اللهم صل على من هو إمام الأنبياء والمرسلين اللهم صل على من هو إمام أهل الجنة عباد الله المؤمنين اللهم صل على من روحه محراب الأرواح والملائكة والكون اللهم صل على من هو إمام الأنبياء والمرسلين اللهم صل على من هو إمام أهل الجنة عباد الله المؤمنين اللهم صل على من روحه محراب الأرواح والملائكة
اللهم صل على من روحه محراب الأرواح، محراب الأرواح والملائكة والكون. اللهم صل على من هو إمام الأنبياء والمرسلين. اللهم صل على من هو إمام أهل الجنة عباد الله المؤمنين. اللهم صل على من روحه محراب الأرواح، محراب الأرواح والملائكة والكون. اللهم صل على من هو إمام الأنبياء والمرسلين. اللهم صل على من هو إمام أهل الجنة عباد الله المؤمنين. اللهم صل على من روحه محراب الأرواح، محراب الأرواح والملائكة والكون. اللهم صل على من هو إمام الأنبياء والمرسلين. اللهم صل على من هو إمام أهل الجنة عباد الله المؤمنين. اللهم صل على من روحه محراب الأرواح، محراب الأرواح والملائكة والكون. اللهم صل على من هو إمام الأنبياء والمرسلين. اللهم صل على من هو إمام أهل الجنة عباد الله المؤمنين. اللهم صل على من روحه محراب الأرواح، محراب الأرواح والملائكة والكون. اللهم صل على من هو إمام الأنبياء والمرسلين. اللهم صل على من هو إمام أهل الجنة عباد الله المؤمنين. اللهم صل على من روحه محراب الأرواح، محراب الأرواح والملائكة والكون. اللهم صل على من هو إمام الأنبياء والمرسلين. اللهم
صل على من هو إمام أهل الجنة عباد الله المؤمنين اللهم صل على من روحه محراب الأرواح والملائكة والكون اللهم صل على من هو إمام الأنبياء والمرسلين اللهم صل على من هو إمام أهل الجنة عباد الله المؤمنين آمنت بالله صدق الله